لا شك فيها ولا منازع فيها ان الجزائر هي من تقود المرحلة، راه ما كاين لا مغرب لا والو. بها بنتها مرا مطلقه ما عندهاش مع اسرائيل، جيبها بها بنتها. العالم كيعرف مع الجزائر، كيعرف شكون هي الجزائر. الجزائر عطات.